السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناه شهوات زويده. ان شاء الله اليوم غندير لكم واحد الصابلي ديال الحامض، ونبداو على بركه الله. عندنا هنايا 125 غرام ديال الزبده مانغارين، عندنا 3 ديال صفار البيض، عندي نص كاس ديال الزيت، واحد 4 غرام ديال الخميره د الحلوه، عندي هنايا 3 معالق ديال السكر كلاصي، وقشور تقريبا حامضه محكوكه على الصفر ديالها، والطحينه حسب الخليط. نبداو على بركه الله. دوك الصفر ديال البيض نحطوهم، نحركو مزيان، نزيدو عليهم 3 معالق ديال السكر كلاصي، انا راه مغربلاه، 3 سكر كلاصي ولا بدا يتغربل. نحركو مزيان يدخل السكر مع البيض، نزيدو الزيت نص كاس، نحركو مزيان، نزيدو تقريبا واحد الحامضه محكوكه مزيان. الحامض الا ما بغيتيش ديري الحامض ديري الفاني، انا عندي الحامض محكوك دايره في الكونجيلاتور. نزيدو على داك العصير ديال الحامضه، انا مع درت معاه شويه د الروح ديال الحامض، لاغوم ديال الحامض. هاد الحلوه كتجي محمضه، فيها النسمه ديال الحامض. دابا الزبده 125 غرام، خلطو بيدينا باش الزبده كلها تدخل في هذا الخليط. غنزيدو الطحين يكون مغربل، ومن بعد نقول لكم شحال خدا لي ديال الطحين. السباكيه ديال الخميره تقريبا 4 غرام، دائما حتى هي الخميره غربلوها. بقاو على العجين، وحنا كنزيدو في الطحين. الحلوه بنينه وسهله، يجربوها. انا كنبغي تجربوا كاع الحلاوي اللي كندير وتردوا ليا في لي كومونتير. انا ما كنجيش ندير لكم شي حلوه اللي ما مجرباهاش واللي ما عنديش واللي ما دياليش.
نزيد غير واحد شي شويه. بارك عليها. هذا هو القوام اللي بغيت، ما تكونش قاصحه وما تكونش فتيه بزاف. هانتوما دابا ملي جمعت العجينه غادي ندير لها واحد الدلكه، غندير لها واحد الدلكه هكذا، ديك الزبده والزيت، دخل فيها ما تبقاش طالقه ليدام، ما تخافوش منها. تتولي لكم بحال البيضه، يعني تبدل اللون ديالها. واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق ودلكوها هكا. بحال اللي كدلكي الغريبه. ديك الساعه كتقلطي واحد شويه د العجين، ديري واحد شويه ديال الطحين، حتى لا بدات كتشقق ليك كتجمعيها بالصباعانك هكذا. هانتو شتي منين دلكتها، كتشوفوا القياس اللي بغيتو، هي هادي بلا طابع بلا والو. دير واحد شويه ديال الطحين، هكا واحد شي شويه نبركو، نقطعو موس ونقطعو بحال شكل المقروط، القياس اللي بغيتو. انا نقطعوهم، رانا دايره الفران يسخن، ديروهم يطيبوا على خاطرهم ما يتحمروش بزاف، وكل واحد وفرانو زعما على واحد القياس ديالو، هي كطيب مهيله. انا نكمل على هذه الطريقه، تنكمل المقله ديالي، نتلاقاو من بعد. دابا انا كملت هاد الطاوه، ديك المقادير كلها خرجات لي هذه تقريبا، انا ندخلها للفران تطيب على خاطرها. الحلوه ديالنا هي طابت، انا بغيتها شويه محمره خليتها محمره، خليتها بردات. ملي بردات دابا ندوزو للطريقه للتزيين. كناخذوا سكر كلاصي وكنغربلوه، كناخذوا واحد تقريبا شي حامضه وحده كنعصروها. الا ما بغيتوش ديروا الحامض كديروا شويه د الماء، الماء الزهر، وغتغطسوا فيه الحلوه. انا نوريكم الطريقه. دابا كنقبطوا الحلوه، كنسقطروها، كنديرها في السكر الكلاصي، كنديروا لها السكر الكلاصي، كنخليوها واحد شويه هنايا، نعاودو ناخذوا وحده اخرى، كنخليوهاش بزاف، كنغطسوها كنحيدوها فيه الساهل.
كنديرها بالسكر كلاصي، كنمدوها عاوتاني الاخرين هكذاك بحال اللي كنفندو الحلوى. نفند كنخليوها تشرب شويه. بغيتو تعاودوا عليها المره الثانيه عاودوا، بغيتو بارك عليكم نتوما وغتشوفوا لا تعرات ولا شي حاجه من السكر كتزيدوها. سكر كلاصي، سكر كلاصي سبيسيال. نديرها السكر كنخليوها نتمنى تجربوا هذه الحلوه وردوا عليا الخبر. كتجي فيها كلها نص معلقه ديال الحامض وسهله واقتصاديه. خليوها شويه في السكر كلاصي. بغيتو تعاودوها المره الثانيه عاودوها، خليها حيدوها وخليها تشرب شي شويه عاوتاني عاودوها. الحليوه دابا كملتها بالتفناد. انا خليتها انا في هاد الطبيصل، في الاخر بديت كندردر عليها هكا السكر كلاصي الا كانت باقا عريانه. ونوريكم واحد الطريقه اخرى. دابا لما بغيتوهاش تبقى لكم عامره بالسكر كتهزوها وكتبقى ديروا لها هكا كتمسحوها كتنقصوا منها من السكر. كنجيبوا هاد لي كيسات هاد الكويرطات وكنستفوهم فيهم. ما كنتوش مزروبين كتخليها تشرب السكر حتى تشرب على خاطرها وعاد من بعد حيدوا ليها سكر كلاصي. بغيتو تخليوها هكا، بغيتو تمسحوها بيديكم. هو ملي كديروها في الحامض ما تخليوهاش في الحامض بزاف، تخشيها وخرجيها في الساع. الا خليتها بزاف راه غادي تفزق لك بزاف وتبدا تهرس. بغيتي شي السكر يبقى لك كدوزي اصبعك هكا كتحيديه كديري هنايا. شيشه راه غير كتهرس. انا راه طحنت دخلات ليا تقريبا شي 400 غرام. نتوما شوفوا 400 او 500. انا ما نقول لكمش المقادير الطحين ولكن كل واحد والطحين ديالو. المهم انا دخلت لي هاد العجينه دخلت لي 400 غرام. نتوما شوفوا 400 او 500 على حسب العجينه اللي والبيض. نكملها انا بالتستاف ونرجع لكم من بعد ان شاء الله. وان شاء الله جربوها، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك. وان شاء الله هذا داك قلت لكم السيرو اللي هذا ما ديروش بزاف، ما تفزقوهاش بزاف وخليوها في السكر كلاصي شويه، ماشي بيه فيه تحيدوا. الا بانت لكم باقا فازقه شي شويه خليوها في السكر كلاصي حتى تيبس مزيان. انا نوريكم ها انتم راه خرجت لي هاد الطبيصل وهذا. ها انتم انا نوريكم شي وحيدات ها هما تهرسوا ليا. ها انتم شوفوا كي كتجي فتيه. ها انتم غزاله كتجي وبنينه وبالنسمه ديال الحامض. ان شاء الله تعجبكم. ولا عجبكم الفيديو ديروا اللايك. انا كل ما كنقول لكم ديروا اللايك وتشجعوني وشاركوا في القناه ديالي. واللي اول مره كتشوف القناه ديالي مرحبا بها. تدير ابوني وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وشكرا لكم على المتابعه مع فيديو جديد ان شاء الله، والصحه والراحه.